السلام عليكم اخوات صالحين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى لكم الخير والتيسير ان شاء الله. بغيت ندير واحد الفيديو على شي تعليق، يعني جاني شي تعليق، يعني ملي كنهضر على الرجال، يعني الرجال ما بقوش في هاد الزمان، قليل شي فئة، فهمتوا؟ هاد الشي صراحة راحة. وكاين شي تعليق كيقول لك وع وع، يعني فهمتي؟ جاني شي تعليق. انا اصلا التعاليق ما كيهمونيش، يعني هاد القناة انا ما كنربحش منها، لا كانت لا ما كانتش. هاد الشي صراحة ربنا واحد، انا ماشي من هادوك لي جوج هضرات زعما يديروا شي حاجة يدوخوا ولا شي حاجة، فهمتوا؟ هاد الشي واقعي، قليل الرجال في هاد الوقت اللي هما العز، الهمه، الشرف. في هاد الوقت كيتفرجوا في خواتاتهم الاصول كيتعذبوا، ما كيديروا والو. في هذا الوقت ما كيحترموا لامهم، ما كتجيهم الغيرة لا على اختهم ولا امهم ولا بنتهم ولا زوجاتهم. هادشي يعني ما رأت عيني. اما الناس خرين اللي غادي تشوف زعما محترمون يتكلمون ماذا قال الله تعالى هادي، ولكن شوف الافعال ديالهم، شوف الملفات ديالهم كي دايرة، شوف الاسرار ديالهم اللي مدفونة. عندهم الاسرار مدفونة كلها اخطاء. قليل اللي غادي تلقى شي ملف صحيح، يعني كيعرف ماذا قال الله تعالى. ماذا قال الله تعالى اللي كيعرفوه راه في القرآن. هذاك الشيء باش كيعرفوا الناس الصحيح من الغلط. ماشي انا نحدث وندير المظاهر قدام الناس، ولكن انا كل اغلاط. يعني تحياتي لجميع الشيوخ، انا ما كنهضرش على الشيوخ، كنهضر على هذاك التعليق اللي جاني، فهمتوا؟ يعني كل واحد الله اعلم على تصرفاته، فهمتوا؟ وتحياتي لجميع الفقهاء وجميع الشيوخ، تحياتي لهم. انا دابا كنهضر واحد الموضوع اخر، بحال هذاك التعليق اللي جاني اللي كيقول لك علاش قلتي هكاك الرجال في الزمن الرسول احسن. نعم 100%. هذاك الزمان ديال الانبياء حتى واحد ما يقد يوصل ليهم، يعني حتى واحد ما يقد، يعني قليل شي فئة قليلة. انا كنهضر ما رأت عيني في المجتمع، شنو كنشوف في المجتمع، ماشي شنو كنشوف في الاخر في الاوهام، شنو كنشوف في المجتمع، شنو كنشوف في الواقع. انا العقل ديالي كنوزن الصح من الغلط، ماشي بجوج كلمات غادي ندوخ، فهمتوا؟ والسلام عليكم، كنتمنى لكم الخير والتيسير. باش تقولوا له اراه الرجال في هذا الوقت، يعني ماشي يعني بحال هادوك اللي الزمان ديال الانبياء، لا غلط، مستحيل، قليل، 1% ولا 2%، قليل، ولا ما كاينينش كاع، قليل، فئة قليل، واخا كانوا فئة قليلة حنايا ما شفناهمش. حنايا اللي كنشوفو يعني الرجال دابا، يعني ماشي كل شي فئة، كاينين فئة هماويين، كاينين فئة يعني الشمايت، كاينين فئة يعني السبوعة ما شاء الله عليهم العز، ولكن قلال هادوك العز. كيتفرجوا في خواتاتهم المسلمين المسلمات، ما كيديروش يد في يد نساء ورجال. وكاينين عاود الناس كيتظاهرون انهم محترمون، هادي ملي تشوفوهم وتجلس معاهم تقول لهم هذا عنده ال dossier ديالو نقي وكيدير شي كلام الله هادي، ولكن ملي غادي تشوفوا شنو عندهم، واش هما زوجاتهم صالحات، واش هما ما كيديروش تعدد الزوجات بدون قانون بزاف، واش هما ما كيمشيوش عند العيالات الفساد، واش هما عندهم زوجات عندهم كاملين العقد معاهم ديال الحلال ماذا قال الله تعالى، واش هما يعني خالصون في دينهم وفي اعمالهم؟ فهمتوا؟ انا كنهضر على هاد التعليق. اما الناس اللي كتعطي الحديث، تحياتي لهم، كنحترم الحديث ديال الشيوخ، انا كنحترم كل واحد والراي ديالو. هو عاود شاف شي منظر وكيتكلم عليه، انا كنحترم الحديث ديالو. تحياتي لك من هذا المنبر، من هذا الفيديو، كنحترمك وكنحترم ماذا تقول، ولكن انا كنهضر على التعليق اللي جاني كيقول لك لا راه الناس ديال انا كتبت الناس ديال الزمان، الرسول ديال الزمان، الرجال ديال الزمان ماشي بحال دابا، ولكن جاني واحد التعليق ما عجبنيش، وهداك الشيء باش نط ندير بهذا الفيديو. فهمتوا؟ الرسل ديال الزمان قليل فئة اللي كيقدوا عليهم بحالهم، ولكن ما كاينينش، قلال. فهمتوا؟ والسلام عليكم. حنايا صعيب باش نوصلوا زوجات الرسول، صعيب باش نكونوا بحال الرجال اللي الرسول الزمان، صعيب علينا بزاف مع الاسف. فهمتوا؟ والسلام عليكم. كنتمنى لكم تفهموا ماذا اقول. تحياتي لجميع الشيوخ، تحياتي لجميع الناس اللي كتقرا القرآن والحديث واصحاب التعاليق. كنتمنى يعني تخدموا شوية العقل ديالكم، لحقاش كل واحد والراي ديالو، كل واحد كيهضر على شنو شاف في الحياة. والسلام عليكم.